مساء الخير على كل متابعينا من موقع اجري نيوز. معاكم الصحفيه ندى الكريم من موقع اجري نيوز. احنا النهارده هنتعرف على اسعار المواشي اللي موجوده النهارده. ممكن حضرتك تعرفنا بقى عن الاسعار بتاعتهم؟ يعني دوت ده ميزانه يعدي ال 550 كيلو. 550 كيلو ب 140 يعمل 700 يعمل 77000 جنيه. 77000 يعمل جنيه؟ ده يعمل 77000 جنيه. هو ده نوعه لو انا ايه؟ بعته بيع شروه ابيع ب 65. ده نوعه ايه؟ ده لو بعته بيع شروه ده صعيدي. لو بعته بيع شروه ابيعه ب 65. تمام ده ميزانه يعمل 77000 جنيه. تمام. بالنسبه لده عامل 50000 جنيه. ده نوعه ايه؟ ده برضه صعيدي ده. صعيدي. يعمل 50000 جنيه. ليه وزنه قد ايه؟ ده لو قلنا على 140 ووزنه مثلا 400 يعدي ل 52000 جنيه. 52000. يعني 50000 جنيه. 50000 جنيه في ده. تمام على وزان 140. تمام. البلدي دوت بقى، ده البلدي بتاعنا ده. ده اللي هناك دوت احنا قلنا ايه 42000 جنيه. اللي هو اللي هناك ده اللي هناك ده 42000. 42000 جنيه. تمام. اللي هو وزنه 300 ده وزنه 360. و 360. يعمل 42000 جنيه. تمام. ده 55000 جنيه ممكن على من غير ميزان ابيعه ب 50000. تمام. ده ابيعه ب 50. اللي هناك دوت ب 45 47000. اللي هو اللي هناك ده البلدي ده برضه. تمام. الاسعار كلها في متناول الجميع، اسعار قريبه من اسعار السنه اللي فاتت. تمام. يعني انت ما زودتش كتير عن اسعار السنه اللي فاتت؟ لا ما زودناش. ده قلت لك اللي هناك دوت الميزان يعمل 77000. تمام. لو انا هبيعه بيع شروه على 65000. تمام. سيب 12000 من ثمن. تمام. ده 42 45000 جنيه. تمام. اللي احنا المفروض ده عند اي حد تاني يعدي ال 55000. ماشي، شكرا.